قصيدة غزلية؟ نسمع ان شاء الله. نسمع؟ اي نعم. ان شاء الله نسمع. غزل، انا راح اقرا لك غزل، لكن غزل من نوع اخر. غزل الانسانة اللي تستحق الغزل. حلو. شوي خلينا نروح للامور العاطفية. اكيد، لا طبعا. العاشق من يحب لابد تحكم اسباب. معروف. اكيد هذا الموضوع. العاشق من يحب لابد تحكم اسباب، من يعشق صدق اسبابه يحكيها. نظرة فابتسامة ومن بعدها اعجاب، هذا اول سبب والعشرة يبديها. الله. بس انا عشقت من غير كل اسباب، يعشق روحه عند اسباب ينطيها. نعم روحي وكياني وهي ضي العين، ويحتار الوصف لو وصفت بيها. الله. شو وصفها؟ شمس؟ لا، اعتقد غلطان، مرات الشمس غيمة تغطيها. الله. شو وصفها شمس؟ لا، اعتقد غلطان، شما طلعت شمسنا الليل يمحيها. شو وصفها سمة؟ يظلمها وصف بهاي، مرات السماء غيمة تغطيها. واذا رايد اسولف تعجز الكلمات، شما اسولف وبالغ ما اوفيها. واذا بالصلاة تنذكر ماكو اشكال، الله الوضع جنته جوا رجليها. الله الله. واذا بالصلاة تنذكر ماكو اشكال، الله الوضع جنته جوا رجليها. سادس فرض امه ونبع عفة وطيب. الله الله. سادس فرض امه ونبع عفة وطيب، كعبه وعلي واجب كون حجريها. الله. ام العافية، ام العافية وسفره مضيفه جواد ايديها، وخير يتبدع لطاريها. الله. نغفت بين ايديها ووقفه هي تنام، تبارينا بدفو والهم يباريها. الله. حدر ضلوع جروح السنين تبات، العصافير التحت تعرف محاكيها. الله. ما معصومة بس ما ردها ربك يوم، بشفايفها طلبها والله يقضيها. جميل. غفران الذنب للجازة ام الطيب، ربك حجه يحسب. الله.